قسمك بغرفتي. وين الله وقسمتي تروح يا. طلع لي قمر، هاي قمرايه قمرايه. وينها والله؟ شنو انتم عندكم تعداد اليوم؟ عفو سيدي. شنو بعيدك؟ انت انا سيدي. شو اسمك انت؟ سيدي صوران. انت عرف نفسك. نسيتك. عرف نفسك بابا. وسام ابو يارا فديتك. الله انت زوق القيسي فديتك. وانت ما اصبر بادي. حيدر اخو قمشتني. ها؟ قمشتني. قمشتني؟ نعم. جزاكم كيف الدورة؟ اول يوم سيدي. اول يوم سيدي. الله الله الله. شنو عافيتك؟ سيدي والله كنت طالع. ما كنت طالع؟ يا صاحبتي سيدي. هاي شنو؟ ذني سيدي. خلاص. سيدي عيب عرض عالم. وانت؟ يا سيدي. شو اسمك؟ صوران ابو ركام ما افديك سيدي. انت كردي ولا عربي؟ لا استاذ كردي. استاذ شنو؟ سيدي سيدي. يعني علمنا سيدي بالمنطقة كلها استاذ. وانت؟ زوق القيسي سيدي. وانت نص عسكري ونص مدني. يعني هسه طلعت من حمام مال بيبيتي. عمام بيبيتك. استر عليك بيبيتك ايش كبرها؟ 90 سنة. 90 ايش باقي بيها؟ بس الخلايج. طبعا اليوم راح اركبكم. طبعا انت اليوم ضيف عندنا. سيدي هذا عنده ويانا مجاي طافور. ادري ساعة عرضات بال4 الصبح دم بيحكي. تعال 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 بابا تعال. توم شنو؟ سيدي ودعتك المنبه ما دق عليه. ها؟ شنو؟ منبه ما دق عليه بقعدني. شنو شبقتك؟ سيدي بياريه. ها؟ بياريه 2016. يعني الحكومة هيك يعني صارت بياريه مالتها؟ عثمان حميد حتى بالجيش استايرت فيه. الله الله، زين شنو رايك داق بيدك؟ سيدي حرف صحتي. شنو؟ حرف الكبد مالي. زي الوان هي زي الوان؟ هسه تريد تفضحني سيدي. تعال وقف يا جماعتك. قبره. لا سيدي وقف. ترى صفو. والاعمار عرض نفسك. عثمان العزاوي فديتك ست ستي شنو؟ ها؟ سيدي يعني سيدي. طبعا انا راح اسامحكم اليوم لان انتم ضيوف جدد علينا وراح اركضكم اليوم. تركضنا شنو سيدي؟ نجهال عندنا؟ شنو؟ نجهال عندك؟ انت تعرف شنو الرتبة قدامك؟ عريف اول؟ عريف؟ لا قاعد سيدي. سيدي انا اعتقد راس الفرع. انتم ما تعرفون شيء، انت داخل بالجيش قبل؟ ايه. ايش داخل والله؟ بالمدرسة بالكشافه. كشافه. ما تشوف انت ابو بياريه. سيدي سؤال سيدي. تفضل. شو مخلص انت؟ انا؟ خلص جباير. تقول 9 ساعات الفيق علينا. ولا حكاية. تقول 9 ساعات الفيق خلص جباير سيدي. انت زين صفر. وعلى شرط 511 امك راسك. هذه هاي شو اسمه 512 سويها بعد احسن. سيدي هاي دعوه باربع ارهاب. نعم سيدي. بس قول له شبقه ماليش. سيدي بياريه. زين اكو واحد يدخل دوره اليوم عندكم دوره 7 ساعة. ساعة بال4 الصبح. وعندكم دوره. تجيني ب style مال كوفي؟ لا سيدي مو امي خلاص ابدل. شو اسمك انت؟ سيدي عثمان. وين بيتكم؟ سيدي بالكفاح. بالكفاح وين؟ سيدي ايش طلعت؟ ها؟ سيدي شو راح تاخذ من عندهم مرة؟ عجب. يجوز. انت ابو سالم لقلق. شو تريد سيدي؟ وين بيتكم؟ صفيتكم سيدي. صفيتنا؟ يعني جوارينا؟ تعرف انت؟ ايه. وين بيتك؟ ام محمد ام اللبن امك؟ امي؟ ايه. ام اللبن؟ ايه. ما بقبر ديري. ايه. سيدي ما تضحك. ها؟ ما تضحك. وانت مخربط. خربط سيدي؟ انت مخربط. يعني انت شو مخلص؟ سيدي؟ شو مخلص؟ انت يا ابو الاحمر قافل عليك اليوم. مخلص. هذا صبحة بعمره؟ عمري بالتعب وظهري من الصغر مكسور، شو مخلص عن دفتر المشايل الله يخليك سيدي. وين بيتكم؟ حمام ماله سيدي. حمام ماله شنو؟ وين صار هذا؟ ارفع راسك واتبع عليه. وين بيتكم؟ حمام ماله سيدي. زين شنو الحمام ماله بيه ملح؟ لا سيدي، حق مال راسه بيه قمل، قام يخلي ملح براسه. كل مرة القمل قام يسويها. وانت يا ابو سبوحه. هاي انت لك. وين بيتكم؟ شنو لابس شنطرون؟ سيدي هذا شنطرون، لا هو بنطلون ولا هو شورت. وين دخلت؟ انت لك انت اليوم بكره 511، اليوم زينك صفر. ليش بسوي 511 فرقه ذهبية احسن؟ سيدي ما عندك راوتر؟ راوتر شو اسوي؟ لكنك فوق الدبابة. وين الله. من فديتكم اني على الدبابه. اليوم راح أنت مو ادبب وجهك. أنت؟ اليوم راح مو ادبب وجهك. كلك شي سيدي. ها؟ هاي شنو شعر؟ صاحبتي دزتني. طبعا انا هم جديد وياكم الدوره. طبعا انا هم جديد وياكم سيدي الدورة. صورة سيدي. سيدي صورة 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 سيدي. صورني. الله انتباه! ساعد! عاش العراق. المرة سماح. السارع! هلا هلا بالرجال الصوبي. هلا النوم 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 النوم. هذا الهوى المحبوبي. هلا هلا والواد الصوبي. هلا هذا المحبوب شلونه؟ هلا هذا المحبوب شلونه؟ هلا بيلعب صوبي. هلا هلا بيرقص صوبي. هلا النوم. النوم النوم. الآن وقت التدريب يلا. هاي بابي. شنو من جاب اليوم دول؟ سيدي جدوري. تدريب. حلال. اللي بعده. وقف. سيدي علي. ها؟ علي. تبغى تسمع؟ لا سيدي. حشوفك كل مسمع. شنو؟ افتريت الناس. سيدي سيدي سيدي. نعم. اعيدها مرة اللغ. شنو هاي؟ تلعب حديث سيدي. واو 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 واو. صلخ حمد جلد. لا سيدي.